Bonjour tout le monde, السلام عليكم، صباح الخير فلاون، ان شاء الله عقلكم يكل bien، j'espère que vous allez bien. ان شاء الله la vidéo ينو يكون في كل بخير وعلى خير. Bienvenue à vous sur ma chaîne La Mouche. هسينتنا الواحي une recette القريوش، وصفة القريوش عين الجمل. C'est une recette très très simple, facile. Donc je vous laisse regarder la recette et les étapes avec moi. بسم الله. Donc نحوج 5 الكيلات الفارينة، نكي كيلغ فنجان القهوة تابركانت. Donc 5 كيلات فارينة، رشة ملح، شوية الملح، je mélange. وسرنوخ الكيلة moins الكيلة تنقص غزيس un doigt نسمن سمنة يجمت هذه فسي سفسيمت d'abord تجمت هذه سميت. Donc كيلة moins اصبع واحد تاع سمن. ذوبوها وخلوها تبرد. Voilà، هي ميك جمتا تسميت. Bien sûr, une cuillère à café de levure chimique، خميرة كيميائية، ديرو مغرفة قهوة. Donc على المستمتون تاين الكاطو تا غنجاوت القهوة وشتو مليح. Après ولا تعلم une quantité تمقران، تعلم plus نتمتونت الكاطو. ما الا تعلم سكيلم الكاس وامان à peu près، علم يوت نتمتونت un paquet de levure, une cuillère à soupe de vinaigre، يوت نتغنجاوت الماكله نالخل، مغرفه كبيره خل، ونخلطو toujours. وهنا نديرو المزهر. انا المزهر تاعي بزاف قاسح، donc خلطته مع الماء. كي المزهر بزاف ذاك قسحان، خلط غير شويه وامان وتخلط. ما كاين مي تفقد la pâte و la pâte نون بالك بالك يكون تكلح. Il faut تفقد, c'est une pâte تاقورانت شويه، ماشي تاقورانت, je veux pas dire تاقورانت, mais il faut pas تفقد كام la pâte sablée, non, il faut تفقد شاده روحها la pâte تاعكم. بالك ديروا لها بزاف ما ما تخرجش كيما une pâte sablée, non, il faut تكون شاده روحها باش كي ديروا القريوش تاعكم ما يخرجوا لكم très bien، ما يجوش معجنين، ما يجوش collés هكذا. Donc هاي ديك la pâte تاعي ونعجنها pendant 2 minutes، تسعر كي 2 دقيقة باش تفقد lisse. هكا هي, voilà. ومن بعد علمت dans un sac en plastique، علمت شكارة البلاستيك، تعلمت تروبوزي 2 سوايع minimum، 2 سوايع. خلوها تروبوزي ساعتين ولا اكثر، بصح ما تخلوهاش تروبوزي 10 minutes. خليوها قد ما تروبوزي قد ما تكون مليحه، ما تغبنكمش كي تخدموا بها. Donc laissez votre pâte reposer le maximum. Moi, franchement, je l'ai laissé plus de 11 heures. هاتايا علمتك الفريجيدير وتجمتها تروبوزي. بسم الله. توراد كماسيغ انت فاسونيغ الكريوشينو. هاتايا la pâte امشي تموك، هاتايا بطومت en deux وتخدم مالك d'un coup. ولا la pâte نون تعلم بزاف، بطومت en quatre، بطومت نكيني comme alors d'une petite quantité, je divise ma pâte en deux. هاتايا قاعد متكا très bien. De toute façon, la pâte, elle est franchement اكني تجي متا تروبوزا كنكم تفق très bien. علم la maïzena سوف ال plan travail نون، سوف الطابله نون plan travail، علم ماس la maïzena. ومن بعد كماسيم مشي سقارن، il faut l'étaler, il faut l'étaler. كاينه علمت تكملانت، علمت كاين واحد 80 centimètres de longueur هذايا. وعلمت الترقاقس قلبمت chaque fois. ديروها رقيقه بزاف، تقدروا ديروها ب la machine à pâte, bien sûr، وتقدروا ديروها هكذا. ديروها رقيقه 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 بزاف. بزاف. De toute façon la pâte هادي سهله باش تخدموا بها، باش ديروها بالحلال هكذا تحلوها facilement. ومن بعد نديرو une bonne couche de maïzena الفوق، ديرو une bonne couche، ماشي غير هكذا ب la passoire وتخلوها، non، il faut ديرو une bonne couche. شوفوا كيفاش درت، هذا اللي يدير لكم le feuilletage، ولا ما درتوش بزاف مايزينا ما يخرج لكمش ال feuilletage مليح. donc la maïzena هي واش العالت باش ما تفك نقريوش نون اكم دي فوق feuilleté، كم دي فوق ال feuilletage نون يبان. ما الا تعلم على la maïzena، essayez علم يوث بلا la maïzena تزرم de vous-même la différence. تورا اثايا roulez متكاينيا زرم امي زرم la vidéo هي bien باش كتفهمم exactement ce que je vous dis، parce que ما الا طراتيم quelque chose وكم تفهم انا شبحانت. donc هيا ال roulé متكاينيا il faut l'enrouler هكذا. شوفوا كيفاش ال début يخرج لكم شويه صعيب باش يترولا، باش تروليوه bien. من الاول الشغل يكون صعيب ومن بعد يولي normal. donc هذا يامي roulez شويه شويه. Je suis vraiment désolée دايني شغل وسيغ دو دو تزالمانا bien، mais عاود على غد la deuxième pâte امشي تزرم très bien. Je suis vraiment désolée. Je savais pas بلي j'ai caché la caméra et finalement je me suis rendu compte que تزريمه راه مش bien، mais la deuxième pâte تزرم très bien. هذا يامش. donc rouler تاكاينيا ومن بعد je colle. تزمر ما تعمل شويه نوامان شويه الفرينه pour coller، sinon كي شويه وامان ال pinceau et je les colle داغن. تزمر ما تعلم du blanc d'œuf، ال blanc تملالت تكولي مزيز داغن كيف كيف هكايا. ومن بعد تورا تقسم 1 centimètre et demi، ما تزمر ما نتعلم 1 centimètre et demi، تزمر ما نتعلم 2 centimètres mais pas plus، pas plus، parce que كني دفغنت تيمقرانين كني شبحين ترى لعل دفغنت قيس قيس كيني قصغتنت لانتيا كي قصغ 1 centimètre et demi تيتنين 2 centimètres. donc ديروهم زوج سنتيمتر، 2 سنتيمتر ولا 1.5 سنتيمتر، ما ديروهمش كبار sinon ما يخرجوش شابين. ديروهم هكذا 1 centimètre et demi ولا 2 سنتيمتر. شوفوا كيفاش هكذا قطعوهم، يتقطعوا facilement بصح doucement، ما ديروش هكذا en force ومن بعد يولوا يتحلوا كاع. شوفوا كيفاش feuilletage من الداخل. هذا هي مشات فرنت تورا la façon de les façonner. هذايا زرمامي une fois هذا ساون une fois هذاك سار سوينيا avec un rouleau à pâtisserie بالحلال. حلوهم هكذا ديروهم رقاق une fois الفوق une fois لتحت. شوفوا كيفاش هايليك كيفاش تخرج. انا نديرهم كاع. شوفوا كيفاش ديروا d'abord avec votre doigt، بصبع تاعكم ديروه d'abord هكذا ومن بعد تحلوهم بالحلال زرمامي. Il faut bien suivre les étapes باش كيكون دي فور bien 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 قريوش نون. Il faut bien suivre les étapes parce que sinon راكم تفغن وش بيح نتارا زرمامي هاد تخدمم. voilà هذا يامي. ندير نغيوث باش كتزرم exactement. Donc avec votre doigt ومن بعد c'est le rouleau à pâtisserie هكا une fois دساون une fois دكسر une fois الفوق une fois لتحت. voilà شوفوا كيفاش Après تقدروا تقلبوها باش تعاودوا تحلوها bien. تورد عاودة la deuxième pâte الوحيد دون. دوكا نديرو la deuxième pâte. درت كيف كيف، حليتها bien ومن بعد درت la maïzena، une bonne couche de maïzena الفوق، نشا ديرو كمية مليحة، ومن بعد تروليو. شوفوا كيفاش تروليوها. Il faut bien serrer كي تروليو au début، ومن بعد تروليوه facilement. شوفوا كيفاش. Voilà, c'est très facile, franchement c'est très très facile, il faut juste bien suivre la recette. Voilà, هذا يامش. ومن بعد il faut coller، ومن بعد coller avec de l'eau ou du blanc d'œuf. Voilà, et on coupe 1 سنتيمتر، 1 سنتيمتر ونص ولا 2 سنتيمتر. Voilà كيفاه دوكا نطيبوهم. هاي درت العسيله déjà، ولا حبيتو la recette تاع العسيله ديرو برك miel maison لا مشكوك ويخرج لكم كيفاش نديرو. دوكا نقليوهم. ديرو على النار هادئه، نار هادئه هادئه، sur feu très très doux. ومن بعد شوفوا كيفاش la méthode. ديرو dans une petite casserole. كاسرونه نتاعكم لازم تكون صغيره باش ما تديش بزاف الزيت ويخرجوا لكم bien. قلبوها de temps en temps باش تجي dorée les deux côtés، ما تجيش un côté doré, un côté blanc. Donc قلبوها de temps en temps باش طيب très très bien، باش طيب شابه je veux dire. Après نحيوها نديروهم داخل الكسكاس، هاد نكسر داخل نتسكسيو dans une passoire باش هذا هذيك الزيت نيا surplus الزيت. نديرو une deuxième باش نفهمكم très bien. Donc نديروها هكذا على جهه تنعرفيو الجهه هكايا ماسك ماسيتي وتاليد. Quand ça monte، كي تطلع نقلبوها، كي نقلبوها تبدا تطيب ونوقفوها هكذا avec deux fourchettes ولا une fourchette, une cuillère ولا deux cuillères et باش تتحل. كي نحطوها هكذا نوقفوها تبدا تحل، يبدا ال feuilletage هذاك يخرج. شوفوا كيفاش توقفوها برك تبدا تحل وحدها. شوفوا كيفاش. ومن بعد قلبوها باش طيب كاع كيف كيف، طيب كاع تكون كاع عندها une même couleur. هكذا شوفوا كيفاش. Et voilà القريوش تاعي, قريوش عين الجمل, l'œil de chameau. هذايا زعما مشي ديفا. Regardez-moi le feuilletage, regardez bien. شوفوا كيفاش خرجوا زعما مشي ديفا le feuilletage هي. Franchement, je suis fière, je suis contente du résultat. تورا سعلق سوف التمام ندير من الفوق العسيله. Donc pour la recette de miel, vous regardez juste recette miel maison la مشكوك وتخرج لكم الوصفة, وصفة سهلة ومليحة بزاف تاع العسيلة, راهي في يوتيوب تاعي. Donc نديرو العسيلة, نعسلوهم très très bien. شوفوا كيفاش درت شوية جنجلان من الفوق, des graines de sésame. Après, pour la conservation, تقدروا ديروهم dans une boîte hermétique, بصح ما تعسلوهمش. كي تحبوا تاكلوا حبه ولا عندكم des invités, تخرجوا la quantité اللي تحبوا وتعسلوهم و les autres تخلوهم هكذاك nature. Donc تزمر تعلم boîte تجمع ما يوقيت تبغي ما تتشمنا يوقيت تعمل les invités تقسم la quantité تبغي ميوت سنات مجلوك, je sais pas واش نتعلم تاممت, parce que ما الا تعلمت نيكل تاممت ومن بعد تجي dans une boîte هاد قلنت تصير طبانين هاد قلنت وبنينه. J'espère que j'ai bien expliqué. إن شاء الله تفهم la recette هي. ما لو تفهم الحاجة ميتي dans commentaire راكم تفهمها ولا ما فهمتوش حاجة, pas de problème, نفهمكم كتر, قولوها لي برك en commentaire. ان شاء الله les prochaines recettes تكون عجبنت داغن. N'hésitez pas à vous abonner sur ma chaîne, ما تنساوش الاشتراك في القناة. نقول لكم à la prochaine ان شاء الله, سلام.